مرحبا، معكم ميد بالبيت. اليوم رح فرجيكم كيف رح نعمل كيكة الكنباي او الاريكة. كيف ما شايفين هاي كيكة عملتها لجوزي، حسيتها هيك فن يعني او مرحة وبس حبيت فرجيكم الفكرة كيف تنعمل كيكة الكنباي نفسها. هلا اللي عملته خبزت انا كيكة شوكولا عادية، رح احط لكم الوصفة تحت. هلا بصراحة غلطتي كانت انه انا ما تركتها تبرد، يعني تبرد تماما تماما. انا المفروض شو بعمل، بخبز الكيك وبحطه قبل كم من يوم، بحطه بالفريزر لحتى لما طلع اشتغل فيه كتير يكون اسهل. فهون رح تلاقوا الكيكه كتير طريه وكتير عم تتفتت معي. فاذا بدكم تعملوا هيك شيء، الافضل دائما انه تحطوها بالثلاجه اتليست قبل بليله، وبعدين طلعوها بيشتغلوا فيها. هلا شغله كمان انا يعني شفت الناس اللي بيعملوا فيديوهات على الكيكه على شكل كنباي، في كتير منهم بيمسكوا الكيك ما هو بقطعوه على شكل كنباي وبغطوه من فوق والسلام يعني. بس انا ما حبيت هيك، حكيت لا لازم احشيها. كان عندي شويه بتر كريم وحطيت عليه الجناش وحشيتها، وحكيت بعدين بدي اقطعها على الشكل. هلا بخبركم بعدين شو مشكله الجناش عندي. بس هلا خلينا بس افرجيكم كيف قطعتها. هلا كمان المفروض لو بدكم تعملوا شيء على شكل كنباي انه يكون عندكم زي شكل قبل انه تقطعوا عليه. بس انا عملت عيني ميزاني، فانا بس رح فرجيكم شو انا عملت. قطعت الكيك تقريبا بالنص. فانا اللي بدي اعمله جبت قاعدة الكيك. هي قاعدة كان كان عندي كيكة، يعني جتني كيك وتركتها فكتير حلوة، حبيتها، حكيت انه بيطلع الكنباي حلو عليها. المهم كيف ما شايفين حطيت عليها انا نص الكيكة، هي اللي بدها تكون القاعدة تبعت الكنباي نفسها. وبدي اجيب النص الثاني وبدي اقطعه كيف ما شايفين على قطعتين. كيف ملاحظين الكيكة عم تتفتت طبيعي لانها كتير طرية بعدها، فالافضل كان مفروض انه تنحط بالثلاجة، بس انا كنت كتير مستعجلة. المهم القطعة اللي قطعتها بدي اقطعها على قطعتين، بدي احط جوانب الكنباية نفسها. هلا انا هون لاحظت انه القاعدة كتير كبيرة او الكيكة كتير كبيرة على القاعدة، فاضطريت شوي اقطع من الطراف. هلا انا بالعادة ابدا ابدا ما بحب اضيع كيك، يعني مش معناته انه بضيع، انه ممكن يستخدم لشيء تاني، بس انا حكيت يعني الكيكة كلها عملتها لازم تيجي في الكيك. بدنا نظبطها بطريقة انه الكل يجي. فبس القطعة اللي ضلت حطيتها للظهرية والتانيين حطيتهم فوق كيف ما شايفين. هلا انا لما شفت هيك، لما صورت وشفت الصور حكيت انه كان ممكن هيك يضل شكلها، بس كيف ما حكيت لانه بحب انه ما ضيع كيك، انه كل شيء ينحط، فحاولت الاقي طريقة قد ما اقدر انه احط يعني قد ما في كيك بهاي الكنبة. بس هون عم بشيل الزيادات اللي على الأطراف. وهون كان عندي ضل عندي هدول القطعتين، حكيت لازم احطهم يعني كأنهم يعني بتعرفوا كيف قاعدة بيجوا. فحكيت انه ممكن بزبطوا، كيف ما لاحظت شوي عالية. بس بما انه رح اشتغل بالجناش حكيت يعني يعني بطريقة او اخرى بزبطها بتزبط معي يعني ان شاء الله. المهم هلا بعد ما حطيت الشكل الاساسي، بدي اشيلهم وبدي ابدا الزق. طبعا رح الزق انا بالجناش نفسه، شويه جناش على كل قطعه بس اساس يلزقوا مع بعض. يعني بما انه ما عنديش انا قطع كتير عاليه، فما اضطريت احط لا عود خشبي ولا، بالعاده انا بحط مصاصات العصير يعني. بس حسيت انه كله ماسك في بعضه مش محتاج انه هي انه احط لها اي شيء اللي يساندها يعني. بالنسبة لشكل الكنباية هلا كل واحد وشو حر يعمل يعني. بس انا شفت في ناس عاملين زي ورقة يعني فيك تطبعيها وتقصيها على القد وكل شيء. هلا ممكن انا احط لكم وحدة او تنتين اللي لقيتهم على الانترنت، بس كيف ما حكيت انا عملت عيني ميزاني، وبس حبيت فرجيكم انا شو عملت، يعني انه مش بالضرورة انه تحكوا انه لا انا ما بعرف اقص شكل كيك يكون مزبوط او هيك، انه انا نفسي ما طلعت معي 100% مزبوطة، بس يعني الواحد بجرب. ويعني شو مش خسرانين شي، بالعكس يعني كان شغلها ممتع إلى حد ما. ممتع بس هون أنا بعد ما لزقتها الأطراف والفوق، شو اسمه، بدي ارجع احط اللي فوق القاعده هدول بدي الزقهم. كيف ما حكيت احنا بعدين بالنحت يعني شوي بدي انحتها لحتى اضبط الاطراف، وبعدين بالجناش نفسه. عشان هيك انا بحب اشتغل بالجناش اكثر من البتر كريم. انه الجناش اذا عندكم اغلاط هون ولا هون ولا اماكن كتير فاضيه، او خلص مثلا منكم الكيك وما عرفتوش تظبطوه، دائما بالجناش انه لما بتشتغلوا فيه لحاله بجمد، فبيعبي لكم الفراغات بنفس الوقت. يعني مش زي كريمة الزبدة، كريمة الزبدة كلكم تشتغلوا فيها وتغطوا وترجعوا تحطوها بالثلاجة تجمد، وأنا شخصيا بتعصبني، فدايما بحب أشتغل بالقناش.
المهم انا قطعت شوي على الطراف من فوق هيك، بس يعني كيف ما حكيت عيني ميزانية اشوف انه شكلها اوكي مزبوط، لحتى بعدين لما اشتغل انا بالجناش تكون عامة هي. فأنا هون رح أحط طبقة كتير فيها من الجناش عشان شوي بس أضب الفتافيت مع بعض وتبطل تزعجني. آم، كيف ما حكيت لاني انا ما تركتها تبرد كتير منيح، بس كان حيكون كتير فرق لو كانت مفرزنه. هون بعد ما غطيتها بالجناش هيك على السريع حتلاحظوا انه ابدا مش مرتبه، بس رح نرجع نحط عليها طبقه تانية من الجناش. انا رح احط وصفه الجناش تحت اللي استخدمتها. بالنسبة للجناش خليني أخبركم شغلة، أنا سبحان الله ما بعرف يعني ليش، بس أنا طلع معي كتير مشاكل بهاي الكيك. بس خلص سبحان الله مرات بتصير يعني، فمشان هيك بخبركم عادي يعني إنه إذا الواحد ما زبط معه من أول مرة. يعني أنا طول حياتي بعمل جناش، مش طول حياتي يعني، بس لما بدأت أعمل جناش عمروش خرب معي. بس هالمرة ما بعرف ليش، وأظن السبب الرئيسي إني شوي سخنته زيادة بالميكروويف، فما أعطاني الملمس الناعم كتير اللي بالعادة بنلاقيه بالجناش. هلا هي ما حبب يعني لما بناكله لا ناعم، لما بدهنه لا عادي. هون أنا عملت طبقة تانية بس لحتى ما أقطع عليكم، طبقة تانية وعم بحاول أرتب طرافونه هون، أشوف شو في عندي نواقص وأظبطها. بس هيك حسيته إنه ملمسه مش ناعم. فلاني استخدمت بصراحة الكيكة اخذت انا 800 جرام شوكولا. أم، بعرف كتير، بس لانه انا كان عندي فراغات وكذا وحبيتها تكون شكلها يكون مرتب، فحكيت مش مشكلة بزيد الشوكولا مهما كان يعني قد ما قدرت، بس اهم شيء تكون شكلها مرتب. فحاطة 800 جرام شوكولا انا تقريبا 800 شوكولا جرام شوكولا. بس كيف ما ملاحظين عم بحاول هون وهون ظبط. هلا وانتم بتشتغلوا رح تلاحظوا انه القناش عم بيجمد بحالة الغرفة، وهذا جماله. مشان هيك انا يعني كيف ما حكيت قبل انه بحب اشتغل فيه. عم بحاول. هلا اذا بتلاحظوا في عندي اماكن بعدها مهما عملت حسيتها انه مش كتير ظابطة، في اماكن شوي اكبر من اماكن تانية. بس يعني كيف ما حكيت يعني في شغلات ممكن الواحد يصلحها، وفي شغلات هي انا حكيت بما انه بعدين رح اغطيها بالفوندنت. يعني الاماكن اللي مش كتير ممتازة ممكن اغطيها احط عليها شي. بس الواحد يخلص الكيكة كلها في يعني النواقص او ال- الشغلات اللي مش كاملة بتبطل كتير تبين يعني، بتبطل الواحد يطلع عليها. بس هون انا بعد ما حسيت انه خلاص اوكي في ابدا انعمها، وسطت مي مغلية كاسة كبيرة، وجبت هاي سباتشولا وصرت احطها جوا حتى تسخن كتير منيح، وبعدين بسحب كلينكس بصير بمشي عليها شوي شوي. رح تلاحظوا انه الشوكولا حتصير كتير ناعمة عشان بعدين لما نحط عليها الفوندنت ما يضل مبين عنا شغلات طالعة ونازلة بهاي الشيء. يعني كيف ما ملاحظين كتير كتير صار انعم. وبعدين رح تشوفوا انه عادي فيكم تمسكوها الكيك وعادي. مشكلة تالية صارت معي ثالثة. تتخيلوا انه الكيكة وانا بشتغل فيها وقعت. بس سبحان الله سبحان الله، ما بعرف كيف يعني تزحلطت من على هاي اللي انا بلفلفها ووقعت. بس الحمد لله ضلت كيف ما هي لانه القناش مسكها، يعني وقعت شوي على طرف مش كلها يعني. المهم فبس هون انا كيف ما حكيت فيكم تمسكوها. يعني اي شيء حسيته انه شوي مش كتير ناعم ممكن باصبعكم، فحرارة اصبعكم لحالها بس طبعا ايدينا نظيفة بشتغل فيها. آم، كمان يعني بس فهيك بحاول اضبط هون وهون حتى اتاكد خلاص اوكي جاهزه. في ارجع في احطها انا في اغطيها بالفوندنت على طول. هون انا هاي فوندنت اللي استخدمتها هالمره هي اول مره بستخدم هاي الفوندنت من ويلتون. لقيتها هي اغلى من غيرها بشوي، بس كيف احكي لكم، انا حبيتها وما حبيتها بنفس الوقت. هذا النوع حبيتها لانها مش طبيعية يعني، قد ما هي ماسكة حالها يعني. كيف ملاحظين عم بحملها وبحطها احملها وبحطها ابدا ولا بتتقطع ولا بتنشد ولا شيء. بالعادة التانية اللي بجيبها من دكتور اوتيكر ولا اوتيكر أم شو اسمه بحسها كتير قطرة، كتير ممكن اذا شدتوها بتتقطع. هاي لا. بس اللي عذبني هاي فيها لما طلعتها من العلبة وأعجن قعدت أعجن وأعجن وأعجن كتير قاسية. بس كمان كيف ما حكيت أنا ما اضطريت أحط لها ولا نقطة نشا ولا نقطة سكر بودرة، ما كانت تلزق أبدا أبدا. فأنا بهاي يعني يعني بهاي الكيكة فادتني، لأنه شكل الكنباي طالع ونازل. لو كانت عندي العجينة كتير طرية كتير كانت حتتقطع معي. شغلة تانية بس حبيت اعتذر على التصوير شوي هون كتير قربت، بس انا كاميرتي جديدة وبعدني عم بحاول اشوف كيف الطريقة المثلى يعني انه الواحد يصور فيها.
فيعني بدي شوية وقت لحتى أتعود عليها، وبدي يمكن يعني أشوف الطريقة كيف ممكن أحسن موضوع التصوير. فمعلش إذا ضايقتكم إذا كان شوي كتير قريب أو هيك، بس إنه حكيت حرام صرت مصورة. فلازم فرجيكم يعني حتى لو شوي تضايقت من أماكن معينة. إن شاء الله رح يصير أحسن إن شاء الله، فتحملوني. بس هون أنا اللي عم بعمله المشكلة رقم زليار إنه آم، كمان أنا ما حسبت حساب قديش حجم الكيكة رح يكون، ما عرفتش. وكان عندي هاي الفondant العلبة بس ما كان عندي شي تاني، فكان لازم أشتغل باللي عندي. هلا لاحظت لما أنا غطيتها ما كفت كل الكنباية. بس كمان لكل مشكلة وإلها حل، حكيت مش مشكلة، أنا الأطراف اللي ضايلين زايدين هم اللي بحاول أغطي فيهم العيوب. رح تلاحظوا إن في كتير عيوب، يعني ممكن يعني بوقت من الأوقات لما طلعت حكيت إنه خلاص خربت شو بدي أعمل. فأنا كل اللي كان شاغل بالي أنا كيف بدي أغطي هاي العيوب، شو بدي أعمل. لأن إذا لاحظتوا من ورا أنا حاولت أظبطها بس ما في، بضل في زيادة، بدي أضطر أقطع، بدي أضطر أغطي. بس كيف ما حكيت يعني لكل مشكلة إلها حل، بدنا نلاقي حل شو ما كان. بس أنا كان صعب علي بصراحة أروح أجيب فondant كمان، لأنه شوي بعيد علي إنه أروح all the way. يعني هو ببيعوها بتافولا إذا أنتم بالإمارات. هاي الفondant بتنباع بس بتافولا. آه المهم، هون على الطرف كيف ما لاحظتوا هون مكان زايد، مهما عملت مش حيطرى معي، يعني مش حيتعبي، فاضطريت انا اقطع. حكيت مش مشكلة، الاماكن اللي بدها كيف ملاحظين رح يضل هيك فوق بعض، بس بعدين رح نغطيها وحتبطل تبين ان شاء الله. بس عم بحاول هون انا امسك يعني قد ما فيي. هلا هون اللي عملته انا عملت نص الكنباي، بس اللي عملته المكان اللي كان ناقص زدت له شوي من الفوندنت اللي ضلت، عملت هاي الاشكال يكون شكله ما بعرف زي الجلد هيك، حاولت ما بعرف حاولت. وهون نفس الشي حتلاقوا في اماكن بنية غامقة زيادة. انا هون حبيت اعملها بافكت انه تعرفوا كيف الجلد يعني بيجي مناطق اغمق من مناطق، فاستخدمت انا هون كاكاو، واستخدمت لميع طبعا، اكيد لميع. بس واستخدمت هاي التول. هلا رح فرجيكم انا بالنص الثاني كيف بالضبط عملت هذا الموضوع. بس انا بهاي الجزء الاول كنت عم بحاول اجرب انه شو ممكن احلى طريقه، وكيف ممكن شو يكون الشكل الافضل شيء. هاي هي التول انا اللي استخدمتها لحتى اعمل فيها هاي النقاط. بس ممكن تستخدموا عود اسنان مش لازم يعني، او اي شيء يعني مدبب بهالطرف. بس انا هاي حلاوتها لانه فيها زي رجمه، فبيعطينا هذا هاي الافكت. المهم هون بالجهة الثانية كيف ملاحظين المناطق اللي عندي أنا زي فاضية، جات قطعتها، ولأنه أنا ما بعرف بالضبط قديش الحجم، ولأنه أنا ما حطيت مي فما حيلزقوا بعض، ما خفت يعني حيلزقوا في بعض، فحطيتها وبس. شفت عيني ميزاني من الجهة الثانية إنه يكونوا قد بعض، وبس عم بقطع الزيادة. وهون بس عم بضغطهم بإصبعي، هذا كله أنا ما استخدمت مي أبدا. لأنه إذا بدكم تستخدموا مي تلزقوا عن جد صعب، يعني إذا عملتوا غلط ترجعوا تنشال معكم. فبس هون انا حكيت يمكن بعدين برجع بغطيها، يعني بلاقي لها حل. بس انا كنت عم بحاول استخدم قد ما في قليل فوندنت حتى اغطي العيوب الكتير اللي وراها. بس بنفس الوقت انه تطلع منيحة يعني وحلوة. بس ترقيع ترقيع ترقيع. بس بعدين بدنا نغطيها. فبس لحتى اخبركم يعني انا أو انا رجعت حكيت قبل الفيديوهات انه انا ماني بروفيشنال اتول يعني، ولا يعني بعمل كيكات بالبيت وهيك يعني لأغراض شخصية مش اكتر، ولا كهواية. فمش مشكلة إذا ما زبطت معكم شيء، أو إذا حابين تعملوا شيء وخايفين منه تشجعوا اعملوا. يعني هي أول مرة أنا بعمل هيك، ومش كتير يعني طلعت معي 100%، بس إنه ليش لأ الواحد يجرب ومش خسران شيء. المهم هدول أنا كيف ما حكيت هاي التول أنا استخدمتها، بس بعمل كل نقطة آه، يعني كل نقطة بعدين السطر الثاني بيجي بنص النقطة الأولى. يعني هيك بيجوا كأنهم ما بعرف تعرفوا كيف الكنبايات هيك تبعون الجلد بيكونوا. ما حكيت إنه بطلع شكلها حلو، بعطيها يعني أحسن من كل منظر هيك بدون ولا شيء. بس هلا بين كل خط وخط بدنا نعمل هيك كأنه فايت، كأنه مخيطين، ما بعرف. أم، شفت انا هذا الشيء على الجوجل، يمكن جوجل صور. بس اللي فرق كانوا عاملين بهاي النقط عاملين دورات من الفوندنت عليها، فطلع كأنهم زرار.
بس انا ما عنديش وقت اقعد اعبي كل وحده يعني وما كانش عندي فندق كامل اعبي، بس حكيت انه ليش لا يعني شكلها مش سيء. بس بنكمل هذا الموضوع بهالجهة، وبدنا نعيد نفس الشيء بالجهة الثانية اللي هو قعدة الكنباية نفسها. هلا الفكرة اللي كانت عندي انه انا بدي اعمل كنباي، وبما انه الكيكة لجوزي بدي احاول اعمل شكل جوزي بالجم بيست. اللي ما بيعرف الجم بيست هي مثل الفondant، بس بيحطوا فيها زي مادة اشي له دخل بسموه صمغ عربي ولا شغله بخليه ينشف بسرعة كتير أسرع. فالواحد اللي بيعمل أشكال زي الناس أو أشكال يعني هيك ماسكة حالها بتنشف أسرع. فهاي جام بيست أنا جبته جاهز، بعدين رح تشوفوا يعني بالصور. هاي جبته جاهز وبس حطيت عليه مي كمان من ويلتون. حط لكم صورته تحت، لينك لصورته، وكمان هو بيكون في الطريقة اللي بيحب يعني يجيبه. كيف ما قلت هذا نفس الموضوع عملته أنا بالجهة الثانية أو النص الثاني من الكنبة. آه ما بعرف يعني حكيت إنه بعطيها كيف ما حكيت شكل غير إنه تكون عادية، ولأنه بما إنه هي مش كتير 100% مزبوطة، فحكيت يمكن إذا عملت شغل هيك بالنص شوي يضيع الواحد بكتير يلاحظ الشغلات اللي مش كتير مزبوطة بالأطراف، يعني إنه ما بعرف إذا بتلاحظوها ولا لأ. بس يعني كيف ما شايفين عم بحاول اعملها على السريع. هلا بصراحة الكيكة قديش اخذت معي لخلصتها؟ خبزتها وغطيتها بالجناش التغطية الاولى بيوم، واليوم اللي بعده كملت الجناش وزينتها. هلا المنطقة اللي وراني كيف ما شايفين انا بس قطعت قطعة هيك، حطيتها على الاماكن اللي مش ظابطة، بس قطعتها بالسكينة نفس الطريقة اللي عملتها على اطراف الكنباية اذا شفتوا قبل. بس وهون انا عم بعمل نفس الشي بهاي النجمة، بين كأنها مطروزة جوا مفروض. انا هيك كنت بحاول، نعرف اذا بينت معكم بنفس الطريقة اللي انا شفتها. كيف ما حكيت بعد في اماكن مش كتير مزبوطة، بس انه بضل كتير احسن من اللي كان قبل. بس هلا المنطقة التحتانية بعدين حنغطيها مش مشكلة، بس يعني هون هون بدنا احنا بدي اغطيها. بس جبت الفondant وضلتني ارفعها بايدي انه يكونوا كلهم قد بعض. وحاولوا اذا بدكم تعملوا كلهم تكون شريطة واحدة قد بعض. كيف ما شايفين انا بحط اصابعي كلياتهم نفس الوقت، ما عم بضغط محل معين، وبضلكم تمشوا عليها في كل الجهات رح يكونوا تقريبا بنفس الشكل. بس اذا عندكم جهاز بيطلعها، في جهاز زي هيك بيطلع العجينة كلها قد بعض، انا ما عندي فعملتها بالايد. بس هون حطيت شوية مي هالمرة لاني بديها تلزق كتير منيح، وبس بدأت اضغط بايدي. هلا انا كيف ما حكيت حاولت بدي اغطي الاغلاط اللي تحت، فصرت بهاي التول او اي شيء يعني عندكم، ما بعرف ممكن راس ريشة من ورا تزبط. يعني انا فوتها هيك، صرت افوتهم لحتى افوتها بالكيكة كتير منيح، بنفس الوقت تغطي لي الاغلاط اللي تحت. فكيف ما حكيت يعني شو ما كان كل شي وإله حل وكل شي بتغطى. فحتى لو حسيت انه مش كتير ظابطة، كيف ما شفته كتير فيها كان اغلاط، بس مش مشكلة. هلا المناطق انا شوي غامقة تهورت ورحت لونتها شوي بالبني، بعدين رجعت حطيت عليها شوية كاكاو، الاماكن اللي حطيت عليها شوية كاكاو من الجنب، بس لحتى اغمق اطراف واطراف. وطبعا لما لونتها كلها باللميع. هذا اللميع لون برونز اشتريته من ويلتون او تافولا اذا انتم بالامارات، وبس حسيت انه بيطلع حلو. هلا هون انا بعد ما غطيتها كلياتها، بس هون بدي تشوفوا الكيكه كامله. انا بصراحه ما صورت لكم كيف عملت جوزي او شيء بيشبهه او لا هو ما بيشبهه، بس يعني انا حسيت انه ما كان في داعي بصراحه، يعني انه حبيت فرجيكم الفكره الكنبايه نفسها. هون انا اللي زدته عملت زي سجاده تحت، عملت فيها نقاط بعدين عبيتها كلها بالكاكاو، فاعطاني هذا الافكت كانها سجاده فيها بني وازرق. هون السيد نايم، هون حطيت صحن شيبس وفي بونبون بيبسي، وفي هناك برجر يعني على صحن. حطيت شمعة شكل هدول ادوات التصليح. بس كان هذا كل شيء لهذا الفيديو. ان شاء الله تكونوا حبيتوه، سوري طولت عليكم. بليز اذا حبيتوه حطوا لايك او اعجاب، ولا تنسوا تسجلوا عندي بالقناه لتشوفوا الفيديوهات الجايين. بليز كمان اذا عندكم اي كومنتس او طلبات في اعملها خبروني بالكومنتس تحت، وان شاء الله انا برد عليكم.
كل عام وانتم بخير لرمضان. انا ما بعرف اذا في او اذا حقدر اعملكم فيديوهات خلال رمضان. اذا بدكم خبروني بعمل. اذا ما حيكون عندكم وقت ممكن لبعد رمضان، ما بعرف. يعني خبروني انتم شو رايكم بالكومنتس تحت. كان معكم ميل بالبيت. باي.